السلام عليكم، معكم مازال الحمد لله شي فيديو جديد. الور لا اول مره كتشاهد القناه ما تنساش انك تابون وتفعل الجرس كيبقاوك جديد. يمكن هذا يكون اهم فيديو درتو في الاونه الاخيره. الور لا كنتي كتشاهد بورنو اباحيه، كنتي كتاخذ مخدرات، اولا كنتي كتاكل شي حاجه خايبه، كنتي كتلعب جيمين بزاف، كتحس بكآبه، اولا عندك اي حاجه في حياتك مبلي بها كيف ما كانت، وكتحس انه ما لاقيش اهداف في حياتك وما قادرش تحسن وكتحس بعجز وكسل وما عارف شنو واقع عليك، هذا الفيديو هذا غادي يبدل حياتك وغادي يفيدك بزاف. تحياتي لكم، السلام عليكم. الغياب ديال الثقه في النفس، ما عندكش اهداف في حياتك، كتحس بالكآبه، كتحس براسك ما عندكش واحد القدره على انك تحاور مع الناس، على انك تاثر فيهم، على انك تواصل، يعني ما عارفش فين باغي تمشي في حياتك. كيفاش كتكون جالس مع راسك ما كتكونش راضي، هذا دائما غادي يكون راجع لواحد من الادمانات اللي كتكون في حياتك وانت ما عارفاش، مثلا البورنو، مثلا المخدرات بانواعها، الكارو، الماكله الخايبه، هادشي كامل. اليوم غتشوف النقطه المشتركه اللي ما بيناتهم كاملين، اشياء اللي جديده عليك وانت ما عارفاش بتاتا، واللي هي المصدر ديال هادشي اللي كتعيشو انت. وغادي نشوفوا الحلول كيفاش حياتك غادي تبدل 180 درجه. الا كنتي مهتم وباغي تبدل في حياتك، اليوم غتفهم كل شيء وغتفهم حتى الحلول كيفاش انك تقدر تبدل من حياتك. تبعني غنمشيو بالامور ببساطه، غنهضروا على البورنو، غنهضروا على المخدرات وعلى كل شيء بحاجه بحاجه، وغندوزو في الاخر النقطه المشتركه والحلول اللي غادي تفيدك، وكل شيء بتبسيط تام. الور الحاجه الاولى اللي بغيت نهضر لك عليها واللي هي غتكون لا باز ديالنا وهي الرغبه. الرغبه، هاد الصفه ديال هاد الرغبه هو كيجي من انك كتبغي دير واحد الحاجه اللي كيكون في الاخر عندك عليها واحد المكافاه. مثلا انت ملي كتبغي تلعب كره، كتكون المكافاه ديالك هو انك ملي كتلعب كره فكتحس بواحد السعاده. الرجل في الجماع مع الزوجه ديالو كيكون عنده واحد الرغبه في الجماع لان عنده واحد المكافاه اثناء الجماع، ديك النشوه اللي غادي يحس بها. انت ملي كيكون فيك الجوع، ديك الماكله اللي غتحس بها هذيك هي المكافاه ديالك، لان كتحس بواحد السعاده. واي حاجه في حياتك، انستغرام هو الاخر، الا ما دخلتيش ليه كتحس براسك ناقص، لانك باغي واحد لادوز ديال الاحساس بالرضا. ملي كتدخل ليه كتحس براسك مزيان، داكشي علاش ما كتنقطعش عليه، وداكشي علاش دائما كتدخل ليه. لو ما كانش داك الاحساس ملي كتدخل بالرضا ما كنتيش غتدخل ليه اصلا. هادشي كيفاش غادي نفسروه هو انه حنا عندنا واحد المنطقه في الراس اللي كتسمى سيركويت ريورد، اللي هي ريورد سيركويت، اللي هي المنطقه اللي كتسمى بحال نقولوا منطقه المكافاه. وهنا هي اللي كتخلي النشوه كتختلف من حاجه لحاجه. بمعنى الا مشيتي تلعب كره كتكون الفرحه وعندك السعاده، يعني كتحس بواحد النشوه اللي طالعه شويه. كنتي مثلا فيك الجوع كتمشي تاكل شي حاجه اللي كتعجبك، النشوه عاوتاني طالعه، ولكن ديك المستويات مختلفه. بيان سور فاش كتكون مثلا في الجماع الجنسي ما بين زوج وزوجه كتكون المستويات طالعه اكثر، يعني كيكون واحد الاختلاف في المستوى ديال السعاده. هذا راجع لانه في ديك الدائره المكافاه اللي في المخ اللي هضرنا عليها كيكون الافراز ديال الدوبامين. الدوبامين هو واحد الناقل عصبي، ماده كيميائيه اللي كل ما تفرزات كل ما كتحس انت بواحد السعاده اكبر. ولكن هذه تقدر تشكل اكبر خطر علينا، وحنا غادي نوصلوا وغادي تفهم كل شيء. يعني هنا حاولت نعطيك غير واحد الفكره ملخصه بسيطه باش تفهم هادشي اللي جاي. واول حاجه غادي نبداو بها وهي البورنو. الوغ علاش اختارينا نهضروا على البورنو كاول حاجه؟ لانه ببساطه هو اكثر حاجه غازيه العالم. فرابع اكبر حاجه كيتقلب عليها في الانترنت هي البورنو، ورابع اي حاجه يعني في الكلاسمون ديال الاشياء اللي كيدخلوا لها هي البورنو. فالبورنو ولا يعني الولوج ديالو للجميع من الصغير حتى الكبير، ولا عند الاغلبيه ديال الناس. الوغ شنو كيوقع ملي كتمشي تفرج الاباحيه؟ وركز معايا مزيان. اول حاجه هو انك لما كتدخل تفرج في الاباحيه كيكون عندك واحد الافراز ديال الدوبامين اللي عالي، الشيء اللي كيخليك انك تحس بالسعاده وتحس براسك فرحان والامور عندك بخير. الور النهار الثاني، النهار الثالث كيولي الجسم ديالك يعتاد على ديك نسبه الدوبامين، فاش كتبقاش كافيه فكتزيد تفرج اكثر، كتزيد تدخل واحد الفيديوهات اكثر، فكتزيد يعني تستمر في الافراز عالي ديال الدوبامين على مده طويله. فما كتبقى حتى حاجه اخرى ترضيك بنفس الوتيره. لان علاش؟ انت فاش كتاخذ نسبه ديال الدوبامين عاليه اللي هنا مثلا، وغنجيو حنا لواحد الحاجه اللي غتعطيك نسبه ديال الدوبامين غير اللي هنا، اكيد غتفضل هذه. مثال بسيط، الا كنتي نتايا مربي مثلا شي حيوان اليف وكتعطيه واحد مثلا كلب ولا مش، كتعطيه المده ديال شهر، واعتبر المش او الكلب هو المخ ديالك، واعتبر راسك انت هو الانسان هو الجسد، فكتعطي لك المش غير ستيك وكتعطيه السلمون وكتعطيه انت الكافيار كاع المده ديال شهر، وغتجي من مور شهر غتبغي تعطيه الكروكيت. كي غادي يحس بواحد الكآبه لانه كان في واحد الدرجه كياكل اللي بغاه، كان في واحد الاحساس اللي السعاده، وجا ولات عنده واحد الحاجه اللي طايحه بزاف على داكشي اللي كان كياكل. نفس الحاجه كتوقع بالنسبه للعقل ديالك، واحد النسبه ديال الدوبامين اللي كيفرزها ملي كتفرج الاباحيه كتكون عاليه، اللي كتكون زوينه. فلما كدوز لواحد المرحله في حياتك
مثلا تقرا كتاب، تجلس حدا والديك، تجلس مع صحابك، اي اشياء اللي بسيطه كيولي انه انت كتشوفها ما كتعطيك حتى احساس بالمتعه بحال اللي كيعطيك البورنو. كتحس ان البورنو هو الملك ديال المتعه بالنسبه لك انت، وهذا راجع انه فيه واحد النسبه ديال الدوبامين اللي كتفرزها كبيره، لان كيف ما قلت لك الانسان فيه الغريزه ديال التكاثر، فكيكون الافراز ديال الدوبامين في الحاله ديال الجنس كتكون بصفه كبيره، خصوصا وانك كتفرج في اشياء كثيره فكتبقى غادي وكتزيد في لادوز، وانك كتفرج لمده اطول وكتفرج في اشياء اكثر، فدائما النسبه ديال الدوبامين كتبقى غادا وكترتفع. مثال بسيط هو انك فاش كنتي صغير، فاش كنا براهاش كنا نقولوا كاملين واه كانت طفوله سعيده، كنا اي حاجه كتعجبنا، ودابا شو الحياه راه العكس. فاش كنتي انت صغير كنتي في واحد المرحله باقي اللي ما دزتيش فيها الاحاسيس الجنسيه، باقي ما دزتيش انك تقدر تبلى بالكارو او شيء من هذا القبيل، فكانت كاع الدوبامين اللي كيتفرز كان كيتفرز في اشياء اللي هي طبيعيه بمعدلات طبيعيه، فكان كل شيء كيفرحك، تجري مع صحابك تفرح، تلعب بكره تفرح، طيح تفرح، اي حاجه كديرها، تجلس مع داركم تفرح، يسافروا بك في الصيف في ابسط بلاصه، يعني ما يدوكش شي بلاصه وابسط بلاصه كتحس بالفرحه، جاو عندك ولاد خالتك كتحس بالفرحه. علاش؟ لانه الاشياء الافراز ديال الهرمون، الافراز ديال الدوبامين بصفه عامه كان كيفرحك، لان الافرازات الطبيعيه كانت كافياك، ما كنتيش كتوصل لواحد الافراز غير طبيعي اللي غادي يغرك واللي يبان لك هو احسن افراز. هادشي علاش ملي كتولي مدمن على الاباحيه في التالي كنتي يعني متزوج اثناء المعاشره الزوجيه، الادمان على الاباحيه كيخلي ان الزوجه ديالك غادي تبان لك ماشي قادره على انها تعطيك ديك ساتيسفاكشن، يعني داك الرضا، لان انت الافراز ديال الدوبامين ملي كتكون مع الزوجه ديالك، ونقارنوه مع فاش كتدخل تفرج فيديوهات اللي فيهم 70 مرة، راه تخيل، راه حتى علميا كاين ابحاث اللي داروها على فيران، لانه كيولف واحد الفأره اللي كتكون معاه، فلما كيجيبوا لي فأره جديده يعني كتولي القدره الجنسيه ديالو بحال كتضاعف، هو بل على العكس، هو فقط يعني شاف شي حاجه اللي جديده وكيبقاو غاديين عليه بحال هكا، كل ما زادوا وحده كل ما كتكون عنده قدره اكثر، لانه انت الا ما ربطتيش راسك بواحد الحاجه اللي كتعطيك واحد الافراز طبيعي ديال الدوبامين، ومشيتي للاشياء اللي هي غير طبيعيه وكترفك على مده كبيره، فما يمكنش هذه النسبه ديال الدوبامين تقارنها مع هذه النسبه ديال الدوبامين، هذه غتولي تبان لك غير مجديه، وهذا الشيء اللي كيوقع فكيخلي بنادم يوصل انه ينعزل وانه يولي ما حامل حتى حاجه، لان ديك النسبه اللي كيوصل لها اثناء المشاهده ديال البورنو كبيره على النسب اللي كيعيشها ملي يقرا كتاب، او لا ملي يمشي يدير الرياضه، او لا ملي يبغي يطور في نفسه، كيولي بان ليه بنادم مكلخ، يعني بنادم اللي كيقرا ولا بنادم اللي كيبحث او لا بنادم اللي كيدير الرياضه، فهمتيني، كيقول لي ممل وانت مصدع راسك بهذا الشيء. علاش؟ لانه هو راه عايش في واحد الدوامه وهو لا يدري بنفسه انه راه عايش في واحد القضيه اللي غادا به الهاويه، وهو باقي ما عارفش، وكتلفوا على الاهداف ديال حياته كامله. ثاني حاجه هو انها كتاثر لك على البريفرونتال كورتكس، المنطقه اللي كتكون مسؤوله على الاراده في المخ ديالك. داكشي علاش اللي كنتي مبلي بالبورنو غتحس براسك عكزان، ما قادر دير حتى حاجه، كاره كل شيء، باغي تجلس، باغي تشعل داك البيسي، تدخل السيت، تمشي تدبر على واحد المود باس جديد ديال شي سيت كيطلق داكشي دي، فهمتيني، راك عارف يعني. هاد تلقى راسك دائما في واحد الدوامه اللي كتردك غير اللور، كتقتل لك الاراده ديالك، كتخليك عاجز، كتخليك ما باغي دير حتى حاجه، ديما انت خاصك غير ديك لادوز ديال الدوبامين اللي غادي تاخذها ملي غتكون في واحد السيت ديال البورنو. ثالث اخيب حاجه عليك انت كذكر بصفه عامه في الحياه ديالك الجنسيه هو انه كيولي عندك ضعف الانتصاب، وكيولي عندك عدم القدره على الاستمرار في الانتصاب، وانت غتكون غلط في هذه اللقطه. علاش كتقول انت ملي كتكون مثلا اثناء المشاهده وغتكون ربما بحال ديال السمنه، كتشوف ان عندك واحد الانتصاب اللي واعر، كتقول واه انا واعر، فهمتيني، لان عندك واحد القدره ديال الانتصاب لمده طويله. فلما غتجي الحقيقه غتلقى راسك انت اضعف واحد. علاش؟ لانه هذاك الشيء اللي كنتي كتشوفه في ربع ساعه ما تقدرش تشوفه في ربع ساعه مع الزوجه ديالك، لان انت كنتي كتشوف الناس حول العالم كامل في 70,000 حاله، فكت واحد النسبه ديال الانتشاء ديالك كتخليك انك تبقى في هذاك الانتصاب اللي كنتي فيه، اللي انت طورتي انه يكون الانتصاب ديالك مبني على داك الشيء. فلما تمشي في واحد الحاله طبيعيه تلقى انك ما قادرش توصل لك كاع ديك المعلومات اللي غتوصل لك الدوبامين لديك الدرجه انك تكون محفز، فغتلقى راسك انك ما قادرش تستمر في واحد الانتصاب جنسي، لانك وليتي مدمن على البورنو. غتلاحظ انك تقدر تخلي الزوجه ديالك اولا تخلي ديك المعاشره الشرعيه وتمشي للبورنو وتحس براسك منتصب، الامور ديالك بخير. واش لاحظتي الفارق؟ هادشي غتعيشو الا ما كنتي مدمن على البورنو، كون متاكد انك غتعيشو. يعني هذه حاله فيزيولوجيه ابار الحاله اللي قلنا ديال الانعزال وديال عدم القدره على الممارسه ديال اي حاجه. المهم باش ما ننساش نقطه، واحد النقطه اللي مهمه على هذا الموضوع هذا هو انه الاغلبيه اللي كيبغوا، لان هذه حاجه اللي كيتخسروا فيها المليارات، فدائما غيقول لك الاستمناء والمشاهده ديال البورنو كيمنع الكونسير ديال البروستاتا، كيقوي المناعه ديالك. كتسمع بحال هادشي. علاش؟ لان هذه اندستري ديال الملايير، وحنا في عصر
ديال الفلوس، يعني كتدفع فلوس البرودوي ديالك واخا يكون سم غيولي هو احسن حاجه في العالم. فلذلك هذه اندستري غادي توهم ليك انه كتطور لك المهاره الجنسيه ديالك. صديقي العزيز، الناس اللي غادي يجيو يكتبوا لك كيفاش تعاشر نتايا من الناحيه الجنسيه، كيفاش عرفوها هما؟ بالاستكشاف وبالبحث. وكذلك انت يا اخي، راه انت انسان، لست يعني بانسان اقل منهم، لا هو سواء في القدره الجسديه ولا في القدره العقليه، ولكن انت ما باغيش الاشياء اللي غادي تخليك انك تستكشف، لان الاستكشاف هو الام ديال السعاده. راه انت ملي كتستكشف راه عندك جميع القدره انك توصل لاي حاجه كتشوفها في دوك السيتات، غير انت خاصك تثق في راسك وانك تمشي تعيشها في الاطار ديالها وتبعد من داكشي لانه كيردك فاشل اكثر ما كيردك واعر. ولكن غير انت ما حدك ربما باقي ما دخلتيش في واحد الحياه اللي هي واقعيه، وما حدك عايش غير في الوهم، كتحس براسك يعني كتعيش دور الاسد، واش فهمتيني؟ ولكن من بعد غتكتشف انه الامر مختلف تماما في الواقع. لذلك ثق بيا، خاصك تقلب على هذا الشيء، وغادي نشوفوا كاع الحلول. غير ندوزوا للمساله ديال المخدرات والمساله ديال الماكله خايبه، وتشوفوا النقطه المشتركه مع البورنو، وغندوزوا للحلول اللي غتخليك تبدل حياتك وتولي احسن بزاف. الوغ دابا غادي نهضروا على الكارو، وانت غادي طالع، يعني غنهضروا عليهم كاملين مجموعين، ولكن انت غتفهم. يعني الكارو فوق الحشيش، فوق الكيف، فوق الحشيش، فوق الهيروين، الكوكايين، وانت غادي يعني المورفين داكشي كامل، يعني انت غادي تشوف الدرجه ديال التاثير. الوغ علاش هادشي خايب؟ علاش كنقولوا خايب؟ ملي كتجي انت تكمي اول مره اولا كتدخل للعالم ديال المخدرات، راه كتدخل بجوان واحد، ما كتدخلش بزاف ديال الجوانات. شنو كيدير لك هاد الجوان؟ هو انه كيخلي الافراز ديال الدوبامين خيالي في مخك. يعني الا كان الجنس كيوصلك ل10، نديروا واحد السلم ديال 10 على 10 في الانتاج ديال الدوبامين، غادي يجي الحشيش والكوكايين وداكشي غادي يردوك ل 50 60. تخيل شحال كتوصل ديال النشوه ملي كتاخذ هادشي. الوغ شنو كيوقع؟ حنا الدوبامين ملي كيتفرز بصفه عامه، حنا ما كنبغيوش اليوم، ما بغيتش ندخل علمي بزاف، ونعطيك غير كنحاولوا نبسطوا الى بعد مدى. ملي كنفرزوا الدوبامين كاين كابا اللي هو واحد الماده اللي كتمنع التدفق ديال الدوبامين بصفه عاليه. فتي اكس تي مثلا اللي كيكون في الكارو او اللي كيكون في واحد المصادر مخدره كتمنع هذيك الكابا انها تمنع التدفق ديال الدوبامين بواحد الصفه معينه، كيولي التدفق اللي كبير. ثاني حاجه سبستونس بحال الكوكايين، لان الدوبامين لما كيتفرز كيتم الاسترجاع ديالو، داكشي علاش انت كتحس بواحد السعاده لحظيه، ومن موراها كتحس انك بديتي كترجع للحاله الطبيعيه ديالك. هذه في اي حاجه. الكوكايين وهاد المواد اللي سورتو لي دروغ دور بحال الهيروين بحال الكوكايين، هادو اش كيديروا؟ ملي كيتفرز الدوبامين كيسدوا المسام، انا بغيت نسميهم مسام باش يكون واضح لكم، راه ماشي مسام في الطبع ديالهم، كيسدوا المسام اللي غيخليو الدوبامين يرجع. الور كيبقى الدوبامين مستمر فوق المستقبلات ديالو، وعلى العكس كيزيد عاوتاني افراز فوق افراز، افراز فوق افراز، وما كيرجعش للمنطقه اللي كان فيها، لان خاصو يتفرز وخاصو يرجع فما كيرجعش. الور انت كتبقى في واحد الحاله ديال الانتشاء اللي مستمره، وهذه هي القوه ديال المخدرات. يعني ملي كتاخذ مثلا الكوكايين كتبقى في 20 دقيقه ديال النشوه، يعني 20 دقيقه وانت، لان الدوبامين ما كيرجعش لبلاصتو، وعلى العكس انه كيتزاد يتفرز. الور ملي كتوقف انت الكوك او على المدى الوقت، راه كجوان ما كيبقاش كافي، شمه وحده ما كتبقاش كافيه. علاش؟ لان الجسم كيعتاد على ديك النسبه وكيكبح المستقبلات ديال الدوبامين، فكتولي انت خاصك نسبه اعلى باش يلاه توصل لذاك الاحساس. يعني تخيل انه كي غتولي تبان لك الحياه الطبيعيه. داكشي علاش الانسان الا كان مبلي بالكوكايين مثلا اولا بالحشيش اولا بالكيف، باش ما تبسطهاش انت، ما تحاولش تسهلها تقول هذاك الكوكايين حنا راه غير الكيف راه كيقاد الراس، حتى حاجه ما كتقاد الراس. فخاصك تفهم انه ملي مثلا كتاخذ الكوكايين وكتحس براسك كتحك اولا كتحس بالام، هنا لانه كتولي تحس بالامعاء ديالك كضرك العضلات ديال، لان الجسم فيه بحال المورفين في الجسم ديالك كيخليك دائما ما تحسش بالحركه الامعاء. وهذه ما الانسان اللي كياخذ هاد الهاي دوزج كيولي يحس بواحد الالام، وكيولي يحس بواحد الرغبه لديك الدوبامين، اولا ما غاديش يحس بالرضا. هو امبوسيبل، يعني واخا يكون في معاشره مع الزوجه ديالو ما غاديش يبغي يعاشرها، ما غادي يبغي ياكل، ما غادي يبغي يدير حتى حاجه حتى ياخذ لا دوز ديالو ديال الكوكايين. علاش؟ لانه هو راه خاصو لا دوز ديالو ديال الدوبامين، خاصو لا دوز ديالو اللي غادي يحس بها بالرضا وبالسعاده. وغتلاحظ ملي غيضرب الكوكايين غيولي مستعد يدير معاك اي حاجه، فهمتيني؟ يجي يلعب معاك حتى كره كاع، فهمتيني؟ ما عندوش اشكال هو بديك لا دوز ديالو. علاش؟ لانه هنا اهم حاجه خاصو يوصل الدوبامين. داكشي علاش الا ما كماش اولا ما خداش ديك المخدرات كيحس براسو ماشي ساتيسفي، ما كيحسش بالرضا، وكيبقى دايخ وكيبقى غير يقلب نهار كامل. يعني يقدر يكون نجار، يقدر يكون خدام في سون دو طابيل، يقدر يكون رجل اعمال، يقدر يكون اي حاجه. راه الا كنتي مبلي بهذه الصوره هذه غتلقى حياتك كامله نهار كامل وانت خاسر في تعاسه. يعني كان يمكنك تعيش السعاده كتخسر في تعاسه باش تجي تعيش واحد اللحظه ديال النشاط بسبب داك الدوبامين اللي غادي يعاونك فيه داك المخدرات.
الور هنا كتولي عبد للشيطان، كتولي عبد لداك الشيء، يعني كتولي عبد للشيطان. علاش؟ لان ان شاء الله عطيك واحد الطبيعه اللي تقدر تكون فرحان بها، عاطيك اشياء اللي بسيطه في الحياه اللي كتخليك فرحان بزاف. من هذيك الخدمه ديال النجاره مثلا، اللي كنتي نجار وكنتي انت كتبغي ديك الخدمه اللي كدير، خاصك تكون فرحان لان الدوبامين ديالك كيكون عالي، كدير شي حاجه اللي كتعجبك، وهذاك الدوبامين لا عفوا وذاك الدوبامين ولو بنسبه بسيطه كيخليك فرحان، لان انت ما كتعيش اشياء اللي كتديك لواحد الدوبامين غير طبيعي، فكتولي قنوع بالحياه ديالك وكتولي طموح في نفس الوقت. وحنا غادي نهضروا علاش كتولي طموح، باش ما يربطش الانسان القناعه بانه عدم الطموح، لا قنوع يعني كتسعد باشياء اللي بسيطه. تخرج اسيدي تشوف انت غير في الشمس كتفرح، فهمتيني؟ تشوف حيوان اليف كتنشط، كتخرج تجري في البحر كتنشط. علاش؟ كتمشي دير الرياضه، كتقرا كتاب، اي حاجه كتولي تنشطك. ولكن ملي كتكون مدمن امبوسيبل حياتك تقاد، شي ولو تكون ناجح شحال ما ناجح في المجال العملي، واحد النهار غتسقط، واحد النهار غتفشل، لان الدوبامين ديالك انت كتفرزو بواحد الصفه عاليه في واحد الجهه، غتخسر فلوسك فيها، غتخسر وغتضيع حياتك في الاخر كامله. راه كاع داك النجاح كتحطو في الاخر في واحد الجهه اللي خايبه، يعني النجاح هذاك غير صوره، فهمتيني؟ اما انت راك اكبر انسان فاشل، لان شوف فين كتحط فلوسك. وانا ماشي الا كنتي انت مبلي ماشي انا كنحتقرك، بل انا العكس، انا باغي لك الخير. هادشي علاش كنهضر معك بهذه الصفه، وهادشي علاش داير هذا الفيديو، وهادشي علاش جايب لك الحلول. وحاجه اخرى بالنسبه للناس وخفتنا البورنو، خصك تعرف ان البورنو اقوى في واحد الحاجه. الانسان اللي كياخذ الكوكايين ما عندوش فلوس، ما غاديش يبقى واحد الفلوس غاليه بزاف، يعني ما غاديش يخسر واحد الدوزاج عالي، وما غاديش يقدر، غيخاف من الاوفر دوز، غادي يخاف من بزاف د الاشياء. يعني البورنو ما غاديش يخاف، البورنو غادي يبقى يستمر كيتفرج، لان ما عندوش اداء صحي اللي غادي يلاحظوا مباشره هو كيسحب راسو كيف ما قلنا ناجح في ديك المساله. الور غيبقى يستمر، الور الدوبامين ديما عالي. الور شوف المفارقه هنا، ولو ان الدوبامين كيرتفع في المواد المخدره كيعاود يهبط، ففي البورنو غيبقى مستمر معك كل نهار واحد المده اللي عاليه، يعني باش ما تسهلش حاجه علاج. الور هنا كنا هضرنا على المخدرات، هضرنا على البورنو، غندوزو غير نهضروا على الماكله الخايبه وانستغرام وكلشي داكشي الاخر ببساطه، وندوزو للحلول. الحاله الثالثه هو انك تاكل جانك فودز، يعني مريض ماكدونالد مثلا، مريض بالبيتزا كل نهار، بالطاكوس كل نهار، كذلك هذا ادمان. ربما ما طلعتش في ديك القضيه ديال الانتصاب بحال اللي هضرنا على الاغتصاب، بحال اللي هضرنا على البورنو، ولكن غتلقى فيه جميع العوامل. ادمان على شي لعبه ما كتوقفش منها، بابجي ولا باش كنقول لك ما تلعبش، ما كتوقفش منها، يعني الوقت كامل، البلاي ما كتوقفش منه الوقت كامل، التبرقيق ما كتوقفش منه الوقت كامل، يعني اي حاجه اللي كتشوف راسك كدوز فيها واحد الوقت خيالي، فهذا لانها كتعطيك واحد الشعور انك انت حاس بواحد المكافاه، يعني كتكون يعني حاس براسك هذيك هي البلاصه اللي انت مرتاح فيها. لور هنا راه غتبقى دائما في واحد الدوامه. علاش؟ لان دائما داك الادمان اللي انت كتعيش فيه كيخلي لك واحد الدوبامين عالي، فما كتبقى تشوف المتعه في حتى حاجه اخرى من الجوانب الحياه اللي غتخليك تطور، مثلا انك دير رياضه، او لا انك تقرا، او لا انك تثقف، او لا انك تعرف شي حوايج جداد في الحياه، او لا انك سيدي خويا تمشي تلعب كره بحال مع صحابك، يعني واحد المده بسيطه وترجع، يعني غيخليك اي ادمان. كنقول لك يكون بيتزا كل نهار، يعني جانك فود، اي حاجه اللي خايبه، فانا ما كتخليكش احسن من هاد الناس الاخرين اللي هضرنا عليهم، بل على العكس ادمان كيبقى ادمان. اي حاجه اللي كتاخرك من انك تشوف راسك كانسان كتفيد راسك وكتفيد المجتمع وكتحس براسك ايجابي، فراه ادمان اللي غادي يخليك غادي اللور. الور شنو هي الحلول؟ الحلول اول حاجه نهضروا عليها هو ان المخدرات ما غاديش يكون عندها هذا الحل الاول، المخدرات نخليو لها الحل الثاني باش تكون واضح لنا. جميع الاشياء الاخرى من غير المخدرات عندها هذا الحل اللي غادي نقولوا دابا، والمخدرات عندها الحل واحد اخر لان فيها واحد الحاجه اللي زايده. ملي تبغي تبدل حياتك من هذه الناحيه هذه وعندك حاجه، وتقدروا تشوفوا شهادات ديال نو فاب، دير نو فاب، انا نخلي لكم مكتوبه نو فاب، غتشوف الناس اللي قطعوا البورنو والناس اللي قطعوا الادمان ديال البورنو وكيفاش حسنوا من حياتهم. وكذلك في اي ادمان من نو فاب كيعطيك نتائج ديال الناس اللي غتشوفهم كيفاش تحسنات حياتهم، سواء من الناحيه الصحيه، العضليه، الحياتيه، العاطفيه، التكلم مع الناس، التكلم مع يعني مراه راجل بصفه عامه، ولا عنده افضل، فهمتيني؟ يعني انسان ولا عنده واحد القبول وواحد التحسن في الحياه ديالو. اول حاجه وهو انه اختار سيمانه في الشهر، او لا شهر في العام، او لا واحد نقطه في الحياه ديالك اللي انت لا تقدر تختار، انك وقف عليك التليفون، بعد من انستغرام، بعد من الكارو، بعد من البورنو، بعد من اي حاجه، خذ واحد السيمانه راح ديرها مع راسك، ديرها في تحدي مع نفسك، صوم واحد السيمانه من هادشي كامل. علاش؟ لانك غدير واحد البروغراماسيون اللي كتسمى نوروبلاستيسيتي، يعني المخ ديالك ملي كتكون مشيتي عشتي واحد الحاله ديال الادمان بحال هذه اللي هضرنا عليها كامله، من اللعاب، من البيتزا حتى البورنو، كتكون بروغراميتي راسك على واحد النمط جديد ديال الافراز ديال النواقل العصبيه اللي كتاثر فيك، فخاصك تقادها. باش تقادها بحال غدير واحد ريزيت، بحال غدير ريديماري البيسي، باش ديرها
بعد على اي حاجه اللي كتدفعك انك تكون فيها، يعني الانستغرام، بعد على الفيسبوك، بعد على كل شيء. انا شخصيا كنهضر معاك تقريبا الا رجعتي شوف في اليوتيوب غتلقاني مره كنقاطع من اليوتيوب. علاش؟ لان كناخذ راحه بصفه عامه. في انستغرام تلقاني واحد الوقيته كنقطع ستوريات، كنقاطع، يعني كنغبر واحد المده، لانني كناخذ راحه فين انني نقدر ريبروغرامي راسي انه الاشياء ديال الحياه البسيطه تولي تعجبك. علاش؟ ملي تقطع البورنو اولا الكارو اولا اي عاده اللي عندك انت كتاثر لك على حياتك لمده ديال واحد السيمانه مثلا، ففي المخ ديالك كيكون واحد الاعاده ديال انه الافراز ديال الدوبامين كيقلب واحد الصفه كبيره، كينقص الافراز ديال الدوبامين، غادي ينقص وغيرجع لواحد المعدل اللي طبيعي بزاف. فلما غترجع للحياه غتمشي لعادات اللي بحال الرياضه، اللي غتمشي لعادات بحال تقرا كتاب، العادات بحال تجلس مع صحابك، واحد الجلسه اللي تفيدك، واحد الاشياء اللي مفيده، كون متاكد انك غتولي تحس بواحد النشوه كترجع لك في الحياه الطبيعي ديالك اللي واعره بزاف. والدليل انه كل ما هبط الدوبامين واحد المستويات المتوسطه كترجع تقدر انت ديك الفرحه اللي كنتي فيها بالامور البسيطه. هو هذا الكونفينمون مثلا ملي حبسونا لواحد المده طويله، غير خرجه بحال هذه ولات كتعطيك واحد الاحساس اللي واعر. هذا هو اكبر دليل باش تفهم، يعني ملي تحرمتي من واحد الحاجه اللي بسيطه فلما رجعت لك شوف داك الاحساس اللي حسيتي، احساس اللي زوين بزاف. الاخوان انا غنقول لك واحد المثال من نفسي، غنعطيه لك على نفسي، وانا اللي كنصحك هنا انا ماشي احسنكم، انا هاد النصائح راه كنعطيها لنفسي قبل ما نعطيها لكم. انا نقدر نكون اكفس انسان فيكم، انا هي كنشارك معكم حبا فيكم، هادشي اللي بغيتكم تفهموا. يعني ما كنهضرش انا من مبدا التعالي، من مبدا المشاركه، حيت كاين الناس اللي يقدروا يخلطوا المساله نظرا للنبره اليوم اللي كانت شويه قاصحه. انا ملي كنمشي نتريني كنقسم لك بالله ملي كنخرج من لاصال كنكون اسعد شخص، تيقه ولا ما تيقاش. ملي كتجي خارج من لاصال بلان كيخرج كتقول لي عيان او خا نكون عيان، كنكون فرحان، كنكون فرحان. علاش؟ ديك النسبه ديال الدوبامين اللي كناخذ انا في لاصال خطيره، هذيك راه شي جرعه قاتله واش فهمتيني؟ واش كتقولي الهيروين ولا ما عرف شنو في لاصال، كنخرج بواحد اخر اصاحبي، تنخرج نيو والله انا فرحان، باغي نخدم، باغي اي حاجه مستعد ندير هذيك الساعه، الخدمه مستعد نقرا، مستعد ندير الافكار ديالي، نوجد لكم الفيديوهات، كلشي كنكون فرحان بزاف. هكا بغيتك ملي غتمشي تاخذ واحد شهر في العام، اولا تاخذ واحد سيمانه، اولا يومين كل سيمانه تاخذها، اولا نهار في كل سيمانه تاخذو، تنعزل صاحبي. مديتيشن، دير مديتيشن، قرا قران، جلس في بلاصتك، صلي، جلس شد شي كتاب، جلس غا مع راسك، فكر راه غتلقى راسك ملي غادي ترجع غتلقى الاشياء البسيطه في الحياه ولات كتعجبك، وخصوصا هاد الاشياء بحال البورنو، بحال الكارو، بحال التقبيه. عندك القدره اللعب، عندك القدره الكامله على انك ما بين ليله ونهار توقفها وترتاح منها واحد اليومين، ما غيوقع لك والو. متفقين؟ يعني راه ملي غتوقع لك حتى لعبه بالحق، ملي غادي ترجع انسان واحد اخر، غادي ترجع عندك واحد الالمام وواحد القناعه في الحياه باشياء بسيطه كتردك فرحان، تولي يعني ابتسامه ديال شخص في وجهك كتفرحك، يعني غتولي واحد الانسان اللي ايجابي بلا ما تحس. وهاد الايجابيه ملي غتبدا تدخل في الجسم ديالك كتولي تلاحظ انه انت كتولي برودكتيف، يعني كتولي قادر تعطي، كتولي انه كتلقى اهداف ديالك، كتولي ان الدماغ ديالك صافي. انا انت ربما كتقول بقى طالق لنا خي طانوس خونا، وراه هادشي غتقولوا حيت انت باقي ما عشتيش هاد اللحظه. انا كنعذر اي انسان، راه ملي غادي تعيشها غتفهم انه تولي السعاده ديالك فاش تولي السعاده ديالك في الاهداف ديالك في الحياه، سواء دنيويه او في الاخره ديالك، انت ادرى بنفسك، فهمتيني؟ انت واحد ما غيتحاسب بلاصتك. الور غتولي السعاده ديالك في داكشي اللي كدير، في داك التطوير اللي كتطور راسك. اش ربحتي من كارو، اش ربحتي من حشيش، اش ربحتي من البلاي اللي غتبقى فيه 20 ساعه كنهضر، ماشي كنقول انا براسي كنلعب بلاي. الور اش غتربح؟ ولكن هذه اهم حاجه. ثاني حاجه هو انه غتولي في الجسم ديالك هذه القضيه، مثلا نقرا كتاب، مثلا نتريني، مثلا نخدم على الاهداف ديالي في الحياه. هذه ملي كنفيق الصباح هي اللي كنخدم عليها، واخا انا خدمت عليها مثلا حتى ل 10 الليل، انا كنعس مع 12، ملي توصل ل 10 الليل غتجي المرحله ديال المكافاه ديالي، نلعب بلاي ديالي، ندير اي حاجه اللي انا عجباني، اللي غترفع لي معدل الدوبامين على، لان مثلا ملي غتكون انت لاعب مثلا في البلاي غتكون عندك نسبه ديال الدوبامين عاليه، لانك تكون عندك واحد الرغبه في الاستمرار وكل شيء. يعني هذه ما خصهاش تسبق الاهداف ديالك في الحياه، لا خاصني نخدم، لان الاهداف في الحياه كتكون نسبه الدوبامين متوسطه او ضعيفه. يعني مثلا ملي تقرا كتاب او مثلا ملي غادي تمشي تريني او هذه كتكون نسبه ديال الدوبامين متوسطه، الوغ كنتي انت كتعيش واحد النسبه عاليه ديال الدوبامين يولي باك داكشي عيان. بينما الا كنتي معتمد في الحياه ديالك هذا النمط هذا يولي باك داكشي واعر. الوغ اي حاجه اللي الدوبامين ديالها عالي في الليل، يعني مع 10 الليل، ماشي كنقول لك سير كميه جوان وسير تحشش مع سير، كنقول لك اشياء اللي مفيده في نفس الوقت صالحه لك واللي غادي تقدر تفيدك وتفوه عليك شويه. عاوتاني الانسان راه دائما خاصو واحد المصدر فين يكون، يعني السعاده كيف ما قلنا النشوه انواع كتختلف من حاجه لحاجه.
كذلك حتى في الحياه ديالك الزوجيه اللي كنتي مزوج وقطعتي داك الشيء، فغتلاحظ التحسن في الحياه ديال الزوجيه ديالك بشكل كبير، وهذا الشيء غتقدر تاثر فيه على الدماغ ديالك. هذه يعني انك تاخذ راحه مره في الشهر، جوج مرات، مره في العام، جوج مرات. خذ مراحل في حياتك، تنقاطع على الانستغرام على كل شيء، على كل شيء. تكون مع راسك واحد التركيز مع النفس. غيبان لك الوقت طويل، ولكن مع الوقت تولي كتبغي هذه القضيه اكثر من اي حاجه، تولي كتسنى وقتاش انك تنعزل باش ترجع عندك النشوه. لان ملي كترجع كتكون اشياء بسيطه عاوتاني كتكري لك واحد النشوه اللي واعره بزاف، وفي نفس الوقت محافظ على صحتك ورافع من الرغبه ديالك مجددها، شيء اللي واعر بزاف. سبق لي الاشياء اللي غتفيدك في حياتك ولو ان النشوه ديالها يعني زوينه، ولكن المعدل ديال الدوبامين فيها صغير، لان هنا غتولي تفهم، غتبدل حياتك، كتولي انه اشياء بسيطه كتردك انت فرحان بزاف وناشط، وهذه ما تقدرش تعيشها الا طبقتي هادشي. ملي غنجيو صحاب المخدرات غتكون الامر مختلف شويه. ملي كتجي تقطع المخدرات ما تقدرش تكون عندك القضيه بنفس السهوله، خصوصا وانه غادي تلاحظ ان الجسم ديالك كيتفاعل، يعني حتى فيزيولوجيا لداخل كيتفاعل بواحد الاشياء اللي خايبه. الور ما الا قطعتي غيكون فيه خطر على الصحه ديالك. يعني نقدروا نديروا سوجي خاص على هذا لو كان واحد طالب منكم، نقدروا نديروا واحد سوجي ولكن خاص. ولكن بالنسبه سميتو بالنسبه للمخدرات من الاحسن انه تكون واحد المتابعه. الا كان واحد الدوزاج عالي هيروين يعني كوكايين، واحد الدوزاج عالي، ما كنظن كيف الحشيش او اشياء من هذا القبيل، كتقدر تقطع تدريجيا لنفسك. ولا كانت عندك القدره تقطع شي اخر بنفسك يكون افضل، ولكن يكون واحد المساعده، لانك تقدر تطلب ادويه على حسب الحاله ديال كل واحد. تقدر تطلب واحد المسكنات الالام، لانه كيولي تحس مثلا الانسان اللي كياخذ كوكايين هذيك النسبه ديال الافرازات ديال مثلا المسكنات الالام بحال في الشكل ديال المورفين كتكون ضعيفه بزاف، ما كافياش انه تسكن لي داك الالام اللي انت كيبان لك انت عادي. فلذلك بالنسبه للمخدرات تكون واحد المتابعه طبيه يكون افضل. حتى لهنا عارف الفيديو طويل، ولكن كان لابد منه، فهمتي؟ فيديو كان طويل بزاف، هضرت معاك من القلب، لا احتقارا لحتى واحد. اي انسان هنا كيتفرج وكان في هذه العادات يقدر يكون احسن منا كاملين 7000 مره. حنا كان هنا مشاركه اخويه باشياء اللي انت كتدمرك وانت ما عارفاش، وبغينا لك مصلحتك وبغينا مصلحه نفوسنا كذلك. نصائح ليك وليا، ماشي غير لك انت، انا اولى بهذه النصائح، فهمتيني؟ فكان الهدف اننا نطوروا من راسنا. راه في من ندير على الاخوان فيديوهات اللي كيجيبوا الفيوز ب70000 طريقه اللي بسيطه، ولكن راه كنبغي نبارطاجي معاك الحاجه اللي غتوصلك في الاخر. راه غتشوفوا كاين فيديوهات اللي عندي فيهم 100000، فهمتيني، اللي جايب 80000 50000 فرحوني، وكاين الفيديوهات اللي ما جايبش فيهم عدد كثير ومع ذلك فرحوني، لان في الاخر عارف كاين واحد الانسان استفد. فانا هذا مثلا هو الدوبامين ديالي، واش فهمتي؟ هذا اشياء اللي كتفرحني. مثلا ملي كنعرف ان الاستفاده وصلات، هذا انا دوبامين عندي كنتاج بالعربي، فهمتيني؟ يعني خديت واحد العاده اللي هي عاده مفيده ليا وللناس، لان انا فاش كنكون كنوجد لي كنبحث راه كنكون في واحد النشوه، فعاده مفيده ليا وليك وطورتها وخليتها كترد انتشاء وفرحه لي. انا ملي كندير هذا الفيديو كنديرو لك وانا فرحان، ما كنديروش وانا كاره، فهمتيني؟ يعني كنديرو لك وانا باغيك تستافد. فهضرت معاك كصديق، هضرت معاك كاخ، واخا تكون كنتي بنت كاخ تنتي ليك، ماشي كصديقه باش ما نوضوش عليا هنايا، وباغي لكم الخير. فلذلك بارطاجيت معك هذا الفيديو. ما غنقول لك لا بارطاجيه لا لايكي لا والو، دير اللي بغيتي سوق هذاك. انا شخصيا هذا الفيديو هذا كان ليك كصديق، بغيتي بارطاجي، ما بغيتيش بارطاجي ما تبارطاجيش، ما كاين حتى اشكال. تحياتي الخالصه لكم. اذا كنت واحد المعلومه بسيطه، هو ان هادشي كامل اللي كنقولوا راه فيه تبسيط تام. بيان سور الموضوع العلمي من الجانب ديال البريفرونتال كورتكس والبلاصه ديال الانتاج، بيان سور الدوبامين راه كيدخل حتى في الحركيه. الا تقاست المنطقه اللي كتفرز الدوبامين الحركيه كتقدر تصاب يعني بالباركنسون بحال محمد علي كلاي. انا ما بغيتش ندخل في هادشي كامل اليوم، بسطت لك الفيديو الى ابعد مدى. اما من الجانب العلمي الامر اكثر تعقيدا، باش نوضحوا الصوره، باش ما يشوفوش شي ناس الشرح هذه يقول لك والي واش هذاك الامور. لا، الامور اعقد، حنا حاولنا نبسطوها. تحياتي الخالصه لكم، السلام عليكم.